مساء الخير. مساء النور يا هلا. كيفك استاذ؟ تمام الحمد لله. صديقي، بدي اول شيء نتعرف على اسمك. انا عبد العليم سرميني من حلب. هلا استاذ عبد. حبيبي. استاذ عبد، المطبخ السوري غني بمنتجاته، وست البيت السورية تهتم باناقه ادوات المطبخ. تمام. وكل شيء ما يتعلق بالدولة. شو عندكم انتم هذا الموضوع بادوات المطبخ كشركة مصنعه؟ الموضوع هو هلا الجرانيت. الجرانيت هلا هو عبارة عن انه مادة ما بتلزق وعملية لست البيت كثير ممتازة. في شيء منها بياخذ طباخ ليزري، في شيء منها ما بياخذ سنة. واي شيء بيطلع مثلا بالنسبة للاعطال موجود مركز صيانة بهالقصه، ما في مشكلة عليها. يعني كيف قلت لي اقتناء المواد المطبخيه او المنتجات؟ هلا الجرانيت في عندك سماكات، فيه في سماكه 3، في سماكه 4، في سماكه 5. طبعا الوان يعني مميزة بتحتاجها ست البيت، كل الالوان اللي بتحتاجها موجودة. وبالنسبة للستانلس موجود، وللصواني لكل شيء موجود. الادوات الزجاجيه او سموها البلور او البلور. البلور شو هذا؟ شو اهم منتجات هاي؟ هلا البلور موجود بكل شيء، مثلا بيتطلب للمطبخ من كاسات، اباريق، لهالقصص، للفناجين، كله موجود. بالنسبة للبضائع الموجودة هي البلور، في صيني، في تركي، في مصري، في كل شيء، يعني اصناف مميزة ان شاء الله وتعالى. وبالنسبة لموضوع بتعرف انت البلد جاي على يعني على حضارة ان شاء الله، وان شاء الله بده يكون في منافسه كثير قوية بالنسبة للاسعار، بالنسبة للجودة، بالنسبة لكل شيء ان شاء الله، يعني كله في منافسه ان شاء الله.